السلام عليكم لو فامي، جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في نوفيل فيديو ديال لا مونطونط وي، ولكن ماشي ديال لي برونوستيك مي بلوتو ديال لو بيلون فينال ديال لا مونطونط ديالنا. سالينا لا مونطونط الحمد لله، وصلنا لنوتر اوبجيكتيف. وفات لا فيديو نديرو لو بيلون ديال لا مونطونط كومبليت، وغادي نوريكم كيفاش حتى وصلنا لتقريبا 10,000 درهم، اون ميز دو ديبار ديال ديال 250 درهم. بدينا ب 250 درهم، الناس اللي تبعوني على لتر وصلوا المليون. دونك في هاد لا فيديو غادي نشرح لكم كلشي، وتا داك لو فو با ديال شيفيلد، وكيفاش قدينا نديرو اون ريمونتادا بنفس الفلوس اللي بدينا بهم. المهم تبعوا هاد لا فيديو كامله باش تفهموا، باش اللي تبع معنا بيان سور هذاك راه عارف شنو كاين، راه خرجوا بالبينيفيس وخرجوا ب 10,000 درهم. الناس اللي ما لعبوش معنا يفهموا كيفاش مشات لا مونطونط، كيفاش مشينا دقه دقه، وكيفاش وصلنا لنوتر اوبجيكتيف. بيان سور وجدت هاد لو بتي طابلو ديكسيل غير بالتليفون حيت انا جو اون فاكونس، دونك خدامه بالتليفون. حاولت نقادو باش يبان لكم. بون كيما غادي تشوفوا لعبنا تقريبا 10 ديال لي تيكي. لو بروميير بالي اللي بدينا به نورمالمون كنا بدينا ببلايص غوما، ولكن حطيتو اون ستوري انستغرام، الناس ما شافوهش بزاف، دونك انوليتو. واخا كندخل كوط ديال ان سيكوند دابا نشوفو من بعد، وانوليتو وعاودت ان اوتر بالي، ان نوفو بالي اللي كان هو اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد بيش بويلدر كوط ديال 1.47، لعبنا ب اون ميز ديال 250 درهم، وصلنا ل 365 درهم ديال البينيفيس. لو دوزيام بالي لعبنا توتنهام دوبل شونس، لا كوط كانت 1.44، لا ميز لعبنا 365 درهم، وصلنا ل 529. حتى الان كلشي غادي ترونكيل، كلشي غادي نورمال، كنربحو او كالم. لي برونوستيك لي زاناليز كانوا او توب، غاديين هما هادوك. التروازيام بالي كنا لعبنا تشيلسي كونتر نورويتش موان 4.5 بوت، كوط ديال 1.40، لعبنا ب ميز ديال 529 درهم، وصلنا ل 740 درهم. لو كاتريام بالي لعبنا ريال مدريد كونتر فيا ريال، ازيان هانديكاب فيا ريال بلوس 2، كوط 1.50، دخلات وصلنا 1110 درهم. لو سانكيام بالي لعبنا توتنهام بيش بويلدر، كانت لعبة كونتر ليتشيستر اللي بقيت عاقل، كوط ديال 1.41، لعبنا بلا ميز ديال 1110 درهم، وصلنا ل 1565 درهم. دونك هنا في لو سانكيام بالي حنا راه وصلنا ل 1565 درهم بون ميز دو ديبار ديال 250 درهم. شنو وقع لنا في لو سيزيام بالي؟ لو سيزيام بالي كان نهار اثنين، كان اثنين اللي فات، ما كانش لو شوا كتير، وكان خاصني انا نزرب على لا مونطونط، كان خاصني نساليها. دونك بحال زربت راسي، كنت اختاريت ان شوا لافي لو لوندومان ما كنتش لقيتو، ملي كانت لاكود ديالو ولا طاحت بزاف ومبقاتش فريمون انتريسون، دونك رومبلاسيتو بشيفيلد. ولكن شيفيلد ما كانش فيابل، يعني ما كنتش تايق فيه 100%. دونك في لا فيديو كنت علمتكم قلت لكم حيدوا 250 درهم ديال لا ميس ديالكم، وحيدوا 250 درهم ديال البينيفيس، يعني خليو واحد 565 درهم. ديك 565 درهم خليوها دو كوتي، وغادي نلعبوا هاد لو بالي ب 1000 درهم. الا دخل مزيان غادي نكملوا بداك لو كابيتال كامل، الا ما دخلش غتكون عندنا بعدا 565 درهم. انا نخليكم مع لا فيديو باش تعرفوا كو اي حاجه كنقولها راه كاينه عندكم سور يوتيوب وكلشي باين. مشيو يوتيوب، ها هي لا فيديو ديال شيفيلد كونتر ايفرتون. بون فوالا لاشين يوتيوب، غنمشيو لو سيزيام بالي، ها هي مونطون نيميرو 6، وسمعوا مزيان شنو غادي نقول. بلوتو 1800 في كابيتال كامل. هادوك 1800 غتحيدو 250 درهم اللي بديتو بها لاميس في الاول، وغادي تحيدو منا واحد 250 درهم ديال البينيفيس، يعني غتنقصو منا 500 درهم، اش بقى لكم تقريبا 1400 درهم. 1400 درهم هي اللي تلعبوا بها هاد لو سيزيام بالي، باش حتى الا مشى غتكونوا خرجتوا بان بينيفيس ديال دوبلومون ميز ديالكم. حيت اليوم البرونوستيك اللي غادي نعطي هانتوما غادي تشوفوا من بعد، غتشوفوا واحد لو سكرين وجدتو. دونك كيما شفتوا نرجعوا لو طابلو ديالنا. دونك كنت علمتكم تحيدوا واحد 500 اي كالك
دو كوتي باش ما تدخلش لو تيكي نلقاو باش نلعبو. بون بيان سور هاد لو ماتش ما دخلش، يعني بقات لينا 565 درهم اللي عندنا في جيبنا. الدراري جاو عندي اون بريفي سو انستغرام قالوا لي باش نكملوا الرحله ديالنا بديك 565 درهم بور لو بليزير. ديك الساعه مبقيناش مفيكسين لوبجيكتيف بزاف، زعما مبقيناش معولين بزاف اننا نوصلوا المليون، ولكن كان ان اوبجيكتيف. قال لك باش نكملوا ديك لا مونطونط بديناها. عجباتهم لومبيونس، عجباتهم ديك كيفاش بقينا متبعين لا ماتش. دونك قلت لهم واخا. لعبنا ان بالي 6 بيس سميتو بالي 6 بيس. هذاك كان بحال غادي ندوبليو لا ميزيان. عطيت ان تيكي كانت فيه ليفربول بلس فيورنتينا، كانت لاكوت ديالو 1.9. لعبناها ب 565 درهم، وصلناها 1078 درهم. دونك هنا غادي نبداو الريمونطادا ديالنا. عاودنا بالي 6 سميتو ريمونطادا. لعبنا لي كورنير في الماتش ديال اتلانتا كونتر لاسي ميلون، كوت 1.72. لعبنا 1078 وصلنا 1854 درهم. دونك هنا صافي بحال ريكوبيرينا كاع الفلوس اللي كانوا مشاو لينا في شيفيلد. بالي 7 لعبنا مانشستر يونايتد باتش بيلدر، لعبنا ب 1854 درهم وصلنا ل 3000 درهم. بالي 8 كنت حطيتو سو انستغرام حيت سوبريمات ليا لا فيديو. كنا لعبنا لا جوفونتوس باتش بيلدر تربح اوفر 1 جول في الماتش، كوت 1.47. لعبنا 3000 وصلنا ل 4400 درهم. وبيان سور لو بالي فينال اللي كان هو البارح. الدراري اللي لعبوا غير الماتش ديال الوداد كونتر وجده وصلوا ل 6000 كالك. والدراري اللي لعبوا لي دو شوا اللي حطيتهم كانت لاكوت ديالهم 2.25، 4410 درهم وصلنا 9952 درهم. دونك هادشي كامل كاين سور نوتر شين يوتيوب، كلشي كان عندكم غراتويتمون. ها هي لا مونطونط كامله. مونطونط 2020 premier palier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième palier bis remontada و septième و palier final bien sûr. كما كتشوفوا متبعوش معنا بزاف ديال الدراري، تقريبا اونتر 400 و 500 بيرسون اللي تبعوا معنا. كاينين بيان سور اللي لعبوها كامله معنا وربحوا مليون ديالهم. صحتكم وراحتكم. دابا نوريكم انا دو مابار لي تيكي هما كيفاش ملعوبين كاملين بيان سور. ما مرتبينش بالترتيب. هذا كان هو لو بروميير بالي. دابا مخلي لي ريفيرونس حيت تخلصت فيهم وخديت لوصون، دونك ماشي مشكله. دونك هما لي تيكي كاملين. هذا هو اللي كان لو تيكي البارح، تيكي فينال ديال 441 995 درهم 95 دولار بلوتو. ها هما كاع لي تيكي. لي كورنير ديال اتلانتا بلاصي ميلون ليفربول وفيورنتينا، داك لو بالي 6 بيس باش بيلدر ديال شيفيلد هذا اللي كان مشى لينا لعبناه ب 100 دولار. توتنهام ليتشستر، فيا ريال بلس 2، تشيلسي موان 4.5 بوت. دونك فوالا هما لي دي تيكي كاملين بيان سور. هذا هو التيكا فينال، هو اللي وصلت به المليون بيرسونيلمون. تنشوفو بيان سور راه شكون لعبتو نفس الحاجه. دونك هذا هو لو بيلون ديال لا مونطون ديالنا. وعدتكم غادي نبداو بان بتيت ميز، كلشي غادي يولي يلعب دي كوند ميز، يعني غادي نكبر ليكم الكابيتال ديالكم. وعدتكم الناس اللي كيلعبوا صغير كلشي يقد يولي يلعب اونلاين وتوليو تلعبوا دي ميز كبار. الوعد وفيت به. تقاتلت معكم هاد الايامات. واخا جو سي اون كونجي، ولكن تكونسونطريت مع لا مونطون، تكونسونطريت معكم 100%. كان خاصني نوصلكم لوبجيكتيف. حاجه اخرى بغيت نقول لكم عمركم شحال قروا لي كود دي كود ديال 1.40 ولا 1.50 راكم شفتوا دابا معنا راه فيهم فلوس بزاف. سورتو داكشي كتعرف اناليزي لي ماتش راه تولي تضرب مليون جوج 3 4 مليون بالضحك واللعب. فهاد لي ديتي الناس اللي لعبوهم بلا ميم ميس، حيت كاين دراري معايا في الجروب اللي لعبوا شاك ماتش كنت كنحطو كنلعبوه ب 10 مليون درهم، سالاو لا سيمين ديالهم ب 35 مليون درهم ديال البينيفيس. دونك 3 مليون ونص اللي ربحوهم تقريبا في هاد لا مونطونط معنا. كانت بدينا في جويه سالينا في جويه، وقيلا شي 3 سيمين دوزنا في هاد لا مونطونط. طو ريوسيت ديال 95%. ابارتي فيلد كنا غادي نضربو 15 مليون 250 درهم. دونك فوالا انا شرحت دابا كلشي كان عندكم
بين عليكم كلشي كان قدامكم avec toute transparence en toute transparence. يعني ما كاين لا فوتوشوب، ما كاين لا نصب، ما كاين لا فيكس لا والو، كاين لاناليز القرايه ديال الماتش، وما كاين غير النكاح بصحتكم لا فامي اللي تبعوا معنا بصحتكم واللي ما تبعوش معنا. هذا جهدي ليكم. بون كوراج لا فامي، فورسانو، نتلاقاو في دي برونوستيك في لي ماتش الجايين ان شاء الله.